عليكم، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ تتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله وفي احسن الاحوال يا ربي. اليوم ان شاء الله جيت عند الطبيبه. بسم الله. المهم نسيت لكم في الاول حيت جيت شوية معطلة، جاية كنجري في الطريق وكاين ال trafic، يعني لي شي هادي دابا 6، دابا شي 6:10 ديال العشية. ويلا وصلت كنطلع عندها ان شاء الله. المهم الحمد لله التحليل الاخر اللي كنت درت شاركت معكم في الفيديو خرجت négatif الحمد لله، واخيرا الحمد لله خرجت négatif. وهضرت مع الطبيبة وعطاتني ال rendez-vous على حساب اليوم. ايوا دابا غادي نمشي عندها باش نشوف ان شاء الله اش غتقول لي تاني، ونتمناو خير ان شاء الله يا ربي. المهم كي دايرين نتوما؟ كاع لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كلشي مزيان؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال يا ربي يا رب. كي دايرين مع الصهد؟ واخا تا ماشي صعاد، باقي الجو شوية ما بارد ما سخون، الحمد لله على كل حال، كل وقت ووقته. trafic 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 بزاف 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 بزاف. عرفتي جاية سايقه مخلوعه. يعني مشيت مع وقت الخروج تاع الخدامة، وقت الخروج تاع الخدامة الطريق عامرة نيت. بسم الله يا رب. المهم دابا غنطلع عندها فهاد الدروج، نطلع في ال ascenseur، ال ascenseur قلت لكم ال ascenseur. هو جا باقا ما درتش لكم من فمي. الله بحكيت ماسكارينا بعدا. السلام عليكم. الله الحمد لله داز كلشي مزيان. المهم دات ليا contrôle échographie، قلت ليا كلشي مزيان اليوم الاثنين، وقالت لي غادي نرجع عندها ان شاء الله نهار الخميس، يعني 2 3 4 الخميس نرجع عندها ان شاء الله. عارفه ديما بحال ما هك تعود ال contrôle ات غير سير جي سير جي سير جي، يعني نهار نهار لا يومين هكا تبقي غادية جاية. المهم اللي مجربه هادشي راه عارفه، واللي ما عمرها دارت هاد العملية ولا ما عمرها عارفه غادية تعرف هذاك علاش تنقول زعما الواحد تيبقى غادي جاي بالنسبة لل contrôle ات. ونتمنى ان شاء الله غير يدوز كلشي مزيان وكلشي بخير وعلى خير. المهم الحمد لله. المهم غير كي دخلت قلت لها دير بونطام اليوم مع 6:30، قالت لي دخلي. دخلت يلاه بغا نجلس، قالت خرج الطبيبة عيطات. المهم دخلت تمتم يعني دغيا متعطلتش، دخلت دابا خرجت قالت لي رجعي عندي نهار الخميس ويكون خير ان شاء الله. المهم بديت الدواء بديتو مع هادشي دو فوليكم، ما كنت قطعته، ما كنت بديتو في شهر 1، لا يا ربي من شهر 1، شهر 3. كنت بديتو في شهر 3، فاش عقب خرج ليا positif ما بقيتش كملت. كنت بديتو ومن بعد كنت بديتو الحمد لله. المهم انا خرج négatif ونتمناو خير ان شاء الله، نتمناو خير ان شاء الله. هادشي اللي كاين يا ربي نتمناو خير. واخا عرفتي مخلوعه وخايفة والله، بحال باقا ما عمري درت هاد العملية. واخا ترى فيتا دايرها شحال من مرة ولدت بنتي الحمد لله والشكر لله يا ربي. الله يطعم كل محروم ومحرومه يا ربي، الله يطعمهم الذرية الصالحة يا رب. شوف بلايص دابا خاوي، ويلا من بلاصتي باش من بلاصتي تالي طوموبيلتي. الحمد لله والشكر لله. الله يفرح الجميع يا رب. نتمنى غير كلشي يخرج مزيان. يعني ملي كتخرج لك شي تحليله ولا شي visite ولا شي حاجة ما مقاداش تخرج لك خاسره، خاصك تبقاي تعاودي فيها تعاودي فيها وتعاودي هادي وديري هادي. يعني هادشي كياخد الوقت بزاف. يعني وقتاش بديت انا مع الطبيبه؟ راه بديت معاها من شهر 11، شهر 11 وانا باديه معاها. المهم الحمد لله غير ما خرجت ليا التحليله négative صافي الحمد لله. يعني دابا ما بقات شي حاجة اخرى، يعني بقات غير تشيكلو ونبدا الادوية الاخرى. ما قالت لي بشوية بشوية، انا نقول لك نهار تبداي هادي ونهار تشربي هادي ونهار ما سولتها. دابا كانوا واحد القويلبات سولت عليهم، قالت لي انه قالت لي مهم من بعد هذيك الساعة نقول لك انا امتى غادي تشربيهم. غترجعي عندي نهار الخميس مع نفس هذا الوقت نيت مع 6:30، خاطر شوية صعيبة 6:30 مع ال trafic، غير مع ال trafic في الطريق وصافي. المرة الجاية ان شاء الله غادي نجي شوية بكري باش نكون هكا جاية بخاطري، ما نتمش جاية ونجري. والحمد لله يا ربي. وبغيت غير نشارك معكم هادشي ونقول لكم راه الحمد لله خرج، الحمد لله انا خرج négatif، ونتمناو خير يا ربي. وان شاء الله نبقى نقول لكم اي جديد هكا بالنسبة للبنات اللي باقي ما عمرهم ما دايرينها وخايفين، ولا اللي يلاه بادين، ولا المهم الله ييسر الجميع. واي وحده اي شي سؤال بغات تسولو مرحبا بها. من طبيعة الحال كنت عارف ولا كان عندي الاجابة لي، اما اللي ما كنتش عارفه شي حاجة ولا ما عنديش الاجابة لشي حاجة راه تنقول راني ما عارفاش، تنكذب بان راني ما عارفاش. والله يفرح الجميع يا رب، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. واللي اللي دارت العملية يعني كتسنى غير دير التحاليل باش تعرف راسها واش حامله ولا ما حاملاش يا ربي. الله يفرحها يا رب، والله يثبت اي وحده زارعه الاجنة، الله يثبت الاجنة ديالها في الرحم ديالها يا رب. والله يفرح جميع المسلمين والمسلمات اجمعين يا رب الذرية الصالحة يا رب. لا يحرم شي وحده من الامومة، لا يحرم شي وحده من الامومة يا ربي. ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي، والسلام عليكم، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد ومع الجديد ان شاء الله. مع الجديد نشوفوا فين غنوصل. نتمنى يا ربي يكون كلشي بخير وعلى خير، ويدوز كلشي بخير وعلى خير. هذا هو كل المهم يا ربي، وتكون العملية ناجحة. هذا هو المهم، ما التسخسيخ ولا chirurgie ولا التعطال ولا كلشي كيفوت وكلشي كيتنسى مني تكون النتيجة ايجابية. ونتمناو خير يا ربي، والهلا يحرم شي واحد يا ربي من الذرية الصالحة يا ربي. ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد يا ربي. بسلام عليكم، وهنايا يسالي الفيديو.